السلام عليكم. وصلنا للتيست دياغنوستيك ديال ترون كومون سيونس. الله يرضي عليكم غنخليه لكم في لا ديسكريبسيون. خذوا امتحان خرجوه باش تعرفوا بعدا شنو عندكم وشنو ما عندكمش، عاد تشوفوا لا كوريكسيون. اذا اول حاجه نبدا بلا كيسيون الاولى. اذا خصنا نكونوا نميتريزيو الكالكول نيميريك، يعني بلي راسين كاري ديالو، بلو ديفلوبمون، بلا فاكتوريزاسيون، نكونوا ضابطينو. نحيد لي بارونتيز، نعرف كيفاش نجمع، نعرف امتى ما نجمعش امتى ما نجمعش. هادشي اللي غادي ندير. اذا ا دونك لا كيسيون 1 a est égal donc moins 2 facteur y moins x moins 3x moins 2z. راه كاين اللي باقي عنده لي بارونتيز غير زايد ناقص يديرهم فين ما بغا، يحيدهم وقت ما بغا. لا 3 facteur z moins 2y. إذا باش نحيد لي بارونتيز كنشوف شنو كاين لداخل. إذا هنا موان 2y و موان 2 فوا موان x هي بلوس، حيت موان بلوس 2x. هنا كاين موان قبل كنبدل لي سين، 3x كتولي موان 3x، موان 2z كتولي بلوس 2z. هنا بلوس ما غنبدل حتى حاجة، غتبقى 3z و 3 فوا موان، ولكن بلوس مع موان هي موان 6y. ابخي كنجمع اللي ممكن يتجمع. اذا 2y موان 2y موان 6y خسرت 2 دراهم، خسرت 6 يعني خسرت 8 دراهم موان 8y. 2x موان 3x ربحت 2، خسرت 3 يعني مشى ليا 1 هي 1x موان x. هنا 2z بلس 3z هي 5z، ربحت 2 وربحت 3. وكنحبس هنايا لا سامبليفيكاسيون. بي اذا اكيد انني ما غاديش بي بحالها بحال غير كيكونوا غادي نديرها حيت كيكونوا لي بارونتيز بزاف. بي ايت ايغال 3 فاكتور x موان y موان y موان x بلس z plus 2 parenthèse x plus y plus z moins parenthèse x moins z. اذا هنا حليت بارونتيز، عاود حليت واحد اخر قبل ما نسد هذا، يعني هذا اللي خصو يتحيد هو الاول حيت كاين الداخل ديال هادو اللي على برا. اذا كنمشي هنايا كنبدا هنا راه ميم شوز بحال الفوق، 3x موان 3y. هنا كاين لو سين موان كنبدل بلوس كتولي موان، موان كتولي بلوس و بلوس كتولي موان. هنا بلوس 2 غنخلي هاد البارونتيز، داكشي كاع علاش درت هاد ليكسبرسيون. تنحيد هذا موان اكس بلوس زد. اذا بدلت لي السين حيت كاين موان قبل، ولكن كنشوف بلي اكس موان اكس كتعطينا زيرو، يعني بلا ما نزيد الخدمه على راسي كتبقى ليا 3 اكس موان 3 ايغريك موان ايغريك. من بعد غادي نجمع موان زد ونبدا. اذا 2 ايغريك بلس 2 زد بلس 2 زد، ولا تجمعوا ديك زد مع زد وعطات لكم 2 زد بحال بحال. دابا 3 اكس بلس اكس هي 4 اكس موان 3 ايغريك، خسرت 3 ايغريك وخسرت 1 هي خسرت 4 وربحت 2 يعني خسرت 2. موان زد خسرت 1 وربحت 2 وربحت 2 اخرين، يعني ربحت 4 وخسرت 1 هي 3، ربحت 3 موان بلس 3 زد. وهكذا كنحبس ليكسبرسيون. غنمشي ليكسبرسيون سي اللي فيها لي بويسونس. اذا حتى هي لا سامبليفيكاسيون. Donc C est égal 3 à la puissance 4 fois moins 3 à la puissance 5 fois moins 3 à la puissance 4 sur moins 3 à la puissance 6 fois 3 à la puissance moins 2 à la puissance moins 1. إذن أول حاجة الله يرضي عليكم باش نطبق لي بروبريتي نحاول نتخلص من لي سين موان، اللي غيمشي يمشي، اللي غيبقى يبقى على برا. بحال دابا حيت كلشي عندي ضرب، يعني ما عنديش مشكل في موان نحطو هنا ولا هنا. ليكسبوزون امبير يعني غادي يشط لي هاد ناقص، هادي ليكسبوزون بير غيمشي، هنا ليكسبوزون بير غيمشي حيت ناقص ناقص 4 المرات كيولي زائد.
دونك كتبقى ليا 3 على بويسونس 4 بلس 5. اذا هادو دابا ولاو بحال بحال غنجمع ليهم ليكسبوزون. هادي غندير 4 موان 6، اذا كنطبق القواعد. هنا كنجمع لي زيكسبوزون، هنا كندير هذا ناقص هذا فوا هنا كنضربهم بيناتهم. موان 2 فوا موان 1 هي 2 حيت ناقص في ناقص زائد، وكتولي عندي 3 على بويسونس 4 بلس 5 هي 9. هنا ربحت 4 وخسرت 6 هي ناقص 2، وهنا زائد 2. دونك كنسامبليفي حيت ناقص 2 زائد 2 هي صح، كتبقى لي 3 على بويسونس 9 وكنخليها هكا. نقدر ندير شي خطا، نتوما ديروا لا فيريفيكاسيون. نمشي ليكسبرسيون دي. كاين عاوتاني اللي كيشوف ليكسبرسيون دي فيها بزاف لي غاسين كيهرب، كيقول ما ركعش هادشي. كنبدا ديما من الغاسين اللي لداخل اخر واحد. اذا عندي دي ايتيغال، دونك كاين واحد الغاسين 6، عاد دايرين غاسين اخر 6، وهاد الغاسين اخر، يعني كاين ديما الضرب 6، عاد واحد الغاسين اخر في 12 غاسين دو 9. اذا اول حاجه كنبدا بها هي هاد غاسين دو 9 كتعطيني 3، و 3 فوا 12 هي 36. اذا مبغيتش نبقى نعاود نكتب لي غاسين، ولكن نتوما ضروري تبقاو تكتبوهم. ايتيغال عاوتاني كنرجع للسطر. اذا كنعاود باش ما ديروش بحالي وتصدقوا. غاسين دو 6 غاسين دو 6 فوا غاسين دو 36 هي 6 حيت 6 سكاري هي اللي كتعطينا 36. كنرجع عاوتاني كيبقى ليا هاد 6 غاسين دو 6، وهنا 6 فوا 6 36 الغاسين ديالها كيعطيني 6. كتبقى ليا غاسين هنا 6 فوا 6 36 الغاسين ديالها هي 6، وكتبقى لي غاسين دو 36 هي 6 في الاخر. اذا هادشي كله في الاخر عطاني 6. نمشي ليكزارسيس لا كيسيون 2. هنا كيطلبوا منا لا فاكتوريزاسيون، ولكن واحد ليليف اللي هو مثلا يلا شويه في لا فاكتوريزاسيون كيقلب على لو فاكتور كومون، ما كيبانش لك، ما كاينش، هو كاين ولكن مخبي. اذا كما كنقول ليه انا مخبي، حيت الا شدينا هاد 3 اكس بلس 4 ما كايناش هنا، ولكن هاد كان زوينه نقدر نعمل بثلاثه غير في هادي. دونك شنو كيولي عندي؟ دونك كتكون عندي غنخلي هادو 5 موان 3 اكس فاكتور اكس موان 2 موان غنعمل هنا بثلاثه، غتبقى ليا 5 موان 3 اكس، وهذه غتبقى كيما هي 3 اكس بلس 4. دابا الا شفتو كيبان لينا لو فاكتور كومون هو 5 اكس، حيت هنا لقيت كنشوف اليمين واليسار كاينه 5 موان 3 اكس. هي باش غادي ندير لا فاكتوريزاسيون. كنحل كروشي كيبقى لي هنا اكس موان 2 موان كاينه 3، وكتبقى لي 3 اكس بلس 4. اذا بيناتهم الضرب، وكنرجع كنبسط حيت هنا خصني نحيد لي بارونتيز. اكس موان 2 كاين قبل منها بلس، داكشي علاش حيدتو ديريكت. هنا خصني ندير موان 3 فوا 3 اكس هي موان 9 اكس، و موان فوا بلس هي موان 3 فوا 4 هي 12. وكنجي عاوتاني 5 موان 3 اكس كتبقى ليا اكس موان 9 اكس، يعني ربحتي واحد وخسرتي 9 هي موان 8. وهنا خسرتي 2 وخسرتي 12 هي موان 14. حيت كاين دابا اللي كيصاوبوا ناقص في ناقص زائد، وهنا راه ناقص مضروب في ناقص هو اللي كيولي زائد، ماشي غير وقت ما شفت ناقص ناقص نردو زائد. دونك راني درت لا فاكتوريزاسيون غنكتبها هنايا باش نحتاجها من بعد. 5 موان 3 اكس فاكتور موان 8 اكس موان 14. هذه هي لا فاكتوريزاسيون ديال ا. كيجي لا كيسيون ديفلوبي بي. ديفلوبي بي شنو عندنا في بي؟ عندنا اكس، غنمسح هنا بي، عندنا اكس بلس 5 فاكتور اكس موان 2 بلس 2 فاكتور اكس موان 3. إذا كندير لو ديفلوبمون هادي نضربو هادي في هادي اكس او كاري موان 2 اكس كنضرب 5 فوا اكس موان 10، حيت 5 فوا موان 2. الله يريح لكم دابا راه طايح الترون كومون كنقص شويه ماشي بحال تخوازيام اني. بلس 2 فوا اكس 2 اكس موان 2 فوا 3 6. علاش؟
لان ديما كنقولوا، علاش كنقول لكم خصو يكون عندك الباكاج. طلعتي من خوازيام اني ماشي انت داير شي طريقه ماشي هي هذيك، ولا سميتو جبتي نقطه مزيانه صافي راه قطعتي الواد، لا، خاص يكون عندك الباكاج. حيت ملي كتمشي للترونكومون ما باقيش الاستاذ غيناقش معاك داك لو ديفلوبمون ديال بروميير اني كوليج ولا ديال يعني الا ما كنتيش انت ضابط ما تقدرش تشد الريتم، خصك تخدم كيتزاد عندك الخدمه، وباش ما كنتي ضابط داكشي اللي داز باش ما كتسهل عليك الخدمه. يعني واحد ليليف مثلا عارف يدير لو ديفلوبمون هادي ما يجي هادشي ساهل، واحد مازال ما كيعرفش يدير لو ديفلوبمون الهادي راه غتجي هادي صعيبه، وهادشي اللي درت هادي غيولي يجي اصعب، غيسد وغيمشي. اذا دائما الخدمه نخدمو، وكيبقى دائما الامل. اذا ما نقولش لك لا ما عرفتيش هادشي رجع بحالك راه ما كتستحقش، لا، الا خدمتي واخا تكون طالع من تخوازيام اني كوليج ضعيف ما قريتيش تقدر تجبد كلشي وترجع كلشي غير بالخدمه، غير تخدم كلشي غادي يكون ان شاء الله مزيان. دونك نرجع ليكسبرسيون ديالي، كنجمعو. اذا كنلاحظ بدا موان دو اكس بليس دو اكس، خسرت 2 دراهم ربحت 2 دراهم، غتبقى ليا اكس او كاري بليس 5 اكس، خسرت 10 وخسرت 6 هي موان 16. هذا هو لو ديفلوبمون ديال بي. كيجي لا كيسيون سي، قال لك كالكولي ا اي بي ساشون كو اكس ايكال ا 2، يعني قال لك عوض اكس ب 2 وحسب لي ا و بي. دونك شنو غادي تولي ا؟ غنعوض اكس ب 2 غتولي عندي 5 موان 3 فوا 2 هي 6، والاخرى غتكون موان 8 فوا 2 هي 16 موان 14. 5 موان 6 هي موان 1 مضروبه حيت هنا كاين الضرب، خسرت 16 و 14 هي موان 30، موان فوا موان هي بلوس 30. لا ميم شوز بالنسبه لبي، اذا غتعوضو اكس هنايا وغادي تحسب. لا كيسيون 3 ريزودر لي زيكواسيون سويفونت. كنبداو من اللي ساهله، دابا مثلا هادي 3 اكس، الا كلشي تقريبا غادي يعرف ليها، كنحول 2 كتولي موان 2، كنحول لا ملتيبليكاسيون كتولي لا ديفيزيون، اكس ايكال موان 2 sur 3. دونك لا سوليسيون كنكتبوها دو ليكواسيون اي موان 2 sur 3. هاد النوع هذا لو برودوي نول، يعني وحده فيهم كتساوي صفر، حيت الضرب باش يساوي صفر واحد فيهم خص يكون كيساوي صفر. كيكون عندي دو زيكواسيون، هادي اذا كنحول واحد هي موان 1 ونقسم على 3، وهنا كنحول 3 لهي كتولي موان 3 وكنقسم على 2. كنجي لهادو، اذا هنا عاوتاني كتزاد عندنا شويه الخدمه، يعني اللي مبريباري ما جلسش 4 شهور هو اللي يقدر يجاوب على هادي. دونك هادي ايكواسيون دو دوزيام دوغري. في طرونكومون غادي نعرفو طريقه ساهله باش نحلو هاد ديزيكواسيون، ولكن مازال ما قريناهاش. اذا مازال ما قريناهاش، دونك اشنو غادي ندير؟ خاصني نرجع هكا معمله، ولا كتشوفوا راه ايدونتيتي روماركابل هي اكس، باش نوضح لكم اكس موان 2 فوا 2 اكس و 4 هي 2 او كاري. اذا هي ا او كاري موان 2 ا بي بلس بي او كاري هي اكس موان 2 لو تو او كاري ايكال 0. وملي كيكون عندنا واحد العدد اس 2 ولا اس 5 ولا اس 10 كيساوي صفر، هو صفر، يعني صفر الا ما كانش هنا صفر ما غاديش يعطينا صفر. دونك اكس موان 2 ايكال 0، alors x égale 2. Donc la solution de l'équation est 2. هنا ماشي ايدونتيتي روماركابل، وما تبداش تحول تجيب هذا لهنا لا، عمل. ملي كيكون عندك اكس او كاري خاصك دير لا فاكتوريزاسيون، حيت انت ما قريتيش ليكواسيون دو دوزيام دوغري، مازال ما قريتيهاش، دونك خاصك لا فاكتوريزاسيون. اذا الا شفتو هنايا اكس موان 3 باش غير تبان ليكم، وهذه ايدونتيتي روماركابل اكس او كاري موان 3 او كاري ليدونتيتي 3. كنخلي هادي هنا كتعطيني اكس موان بي ا موان بي فاكتور ا بلس بي ليدونتيتي 3 لا فاكتوريزاسيون ديالها. عاد كنلقى لو فاكتور كومون اكس موان 3، اش كيبقى ليا هنا؟ راه كاين اللي كينقص ديريكت كيقول هنا راه واخا حيت اكس موان 3 راه باقا 1، خصني نكتبها بلس هنا كتبقى لنا اكس بلس 3 ايكال 0. دونك x moins 3 facteur كنجمع 1 مع 3 هي 4، دونك x plus 4 égale à 0.
وكتولي عندي بحال هكا. اذا كنديرو اكس، اذا نكملوها نتوما اكس موان 3 ايكال 0 او بيان اكس بلس 4 ايكال 0. دونك في هاد التيست راه درت فيه دي كيسيون اللي هما سامبل، دي كيسيون اللي هما شويه، ودي كيسيون اللي هما ديفيسيل، اذا كيحتاجوا دائما الخدمه. دونك ديما كنقول لكم دائما نخدموا، وان شاء الله اللي ما عقلناش عليها راه غادي نعاودوا نقراوها. غنمشي لكيسيون 4 ديال لي زينيكواسيون. دونك لينيكواسيون الاولى 7 اكس نحول موان 2 كتولي 2. كنقسم حيت هنا الضرب كيتحول لقسمه، وكنكتبو دونك لي سوليسيون دو لينيكواسيون سون لي نومبر تيل كو اكس سوبيريور ا 2 سور 7، حيت اي عدد كبر من 2 سور 7 راه حل. ماشي بحال يساوي في ليكواسيون، يساوي راه كتحدد كبر، ما كتحددش بزاف ديال لي نومبر. فهنا غندير لو ديفلوبمون هو الاول 4 اكس 2 فوا 3 6، وهنا 4 اكس موان 7. 4 اكس كنجيبها لهنا كتولي موان 4 اكس، موان 7 كندي موان 6 كتولي بلس 6. 4 اكس موان 4 اكس هي 0 اكس. هنا خسرت 7 وربحت 6 يعني موان 1 ماشي موان 13. الله يرجع لكم راه كاين اللي موان، كاين اللي باقي كيغلط. راه خسرتي 7 وربحتي 6 يعني مشى ليك 1. دابا 0 اكس صغر من ناقص 1. اشنا هي لا سوليسيون هنايا ولا لي سوليسيون؟ اشنا هو لو نومبر اللي كنضربوه في 0 وصغر من ناقص 1؟ اي عدد ضربتيه في 0 كيعطيك 0 ياك، و 0 كبر من ناقص 1. الا حنا كنعرفو 0 كبر كاع من لي نومبر غولاتيف. دونك 0 كبر من ناقص 1 هما خرج لينا 0 صغر من ناقص 1 يعني امبوسيبل. دونك لينيكواسيون n'a pas de solution impossible. دونك مستحيل باش يكون هادشي، وكنكتبو دونك لينيكواسيون n'a pas de solution. اجيو دابا لا كيسيون بحال هاد لي كيسيون هادو اللي ما كنعرفوش، اللي للاسف ان غير كتشوفوا شي حساب كنمشيو للكالكولاتريس. الوغ كو بحال دابا هنايا هنا غنطبق عندي ا او كاري موان بي او كاري. ليدونتيتي 3 غندير لا فاكتوريزاسيون ا موان بي فاكتور ا بلس بي. علاش غنحتاج الكالكولاتريس؟ 123 ناقص 122 هي 1، و 123 زائد 122 هي 245، و 245 فوا 1 هي 245. تو سامبلومون ما غنحتاج لا كالكولاتريس لا حتى حاجه. اذا ليدونتيتي واستعملتها. هنا عاوتاني لي غاسين كاري خصنا نعرفوهم حتى هما. غاسين دو 25 هي 5، حيت 5 او كاري كتعطينا 25. غاسين دو 81 هي 9 موان 2 فوا غاسين دو 9 هي 3، حيت 3 او كاري كتعطينا 9. دونك 5 بلس 9 هي 14 موان 6، حيت الضرب خصني نسبقو. 14 موان 6 هي 8. نتمنى ما نكونش درت شي غلط ديال الحساب. هنا قال لك غوندغ لو دينوميناتور ان نومبر اونتي، يعني قرينا حتى هي في 3 اني المقام نحيدو منو الغاسين كاري. اذا هادشي كله غادي نحتاجوه، ولا عقلتو راه خص باش نحيد لي دونتي هنايا خصني عاوتاني لي دونتيتي 3. عندي ا موان بي كنضربو في ا بلس بي. الا كان ا بلس بي كنضربو في ا موان بي، كاين هادشي درت لتحت كنديرو الفوق. وحيت انا المقام اللي كيهمني البسط غنخليه كيما هو. هنا غيبقى ليا ا او كاري. هادشي علاش درت لي دونتيتي باش يحيد ليا موان بي او كاري باش يتحيد الغاسين. دونك بقينا 2 فاكتور غاسين دو 6 بلس غاسين دو 5 سور. اذا غاسين دو 6 او كاري هي 6، هادي 5. 6 موان 5 هي 1، واي عدد قسمنا على واحد كيبقى نفسه. اذا غتبقى ليا 2 فاكتور غاسين دو 6 بلس غاسين دو 5. في لوطخ اي اوبيراسيون بغينا نديرو لا كومباريزون. كاينين بزاف ديال لي تكنيك، ولكن ماشي حنا اللي كنختارو، لا كيسيون اللي كتفرض علينا. اذا بعض المرات كنقارنو هذا مع هذا وهذا مع هذا، ولكن اذا قارنا 5 مع هذه كبر منها، ولكن هذا صغر من هذا. اذا واحد كبر من الاخر وواحد صغر من الاخر، دونك ما نقدروش نحكمو. باش تفهموا مزيان، ملي كيكون عندي مثلا 3 كبر من 4 و6 صغر من 7، ما نقدروش نقولوا هذا مع هذا راه كبر ولا صغر، يعني كاين اختلاف. دونك اشنو غادي نديرو؟
نديرو لا ديفيرونس، كنديرو الفرق. كانت النتيجة موجبة راه الأول كبر من الثاني، كانت سالبة الأول صغر من الثاني. دونك غادي نديرو 5 بلس 3 racine de 2 moins 1 plus 5 racine de 2. كنحيد لي بارونتيز كتبقى لي 5 بلس 3 racine de 2. هنا كنبدل لي سين موان 1 موان 5 racine de 2 حيت كاين هاد ناقص هنا. دونك 5 موان 1 هي 4. هنا 3 racine de 2 نقدر نجمعهم حيت بجوج racine de 2 ربحت 3 وخسرت 5 يعني مشات ليا جوج. ولكن حتى إلا وصلنا هنايا باقي عندنا مشكل. إلا خصني نشوف واش 4 كبر من هذا باش يكون بوزيتيف ولا 4 باش يكون نيجاتيف. دونك اون ولا كوم دابا مبقاش عندي مشكل، غندير 4 او كاري كتعطيني 16. اذا هذه طريقه سهله. وندير 2 لا بويسونس 2 او كاري كتعطيني 4 حيت 2 او كاري هي 4 و غاسين دو 2 او كاري هي 2 8. دونك عطاتني 16 كبر من 8. دونك 4 كبر من 2 غاسين دو 2. الوغ 4 الا كان 4 هي اللي كبيره يعني النتيجه غتكون موجبه، ومنين النتيجه موجبه يعني الاول هو اللي كبير. دونك 5 plus 3 racine de 2 supérieur à 1 plus 5 racine de 2. وتقدر انت دير هذا ناقص هذا في الاخر غتلقى نتيجه سالبه، يعني المقارنه في الاخر ما غاديش تغير. الا ما قلتيش هذا كبر من هذا غتكون هذا صغر من هذا. غنمشي لا كيسيون 7. لا كيسيون 7 قال لك كوشي لا بون ريبونس ا بي سي دي تان بارالوغرام. اذا هادشي كله غادي نحتاجو ا بي سي دي est un parallélogramme les vecteurs de translation. واش ا بي كتساوي دي سي؟ اذا ا بي ها هي دي سي كتساويها. دونك ا بي كتساوي دي سي. هذه لا ريبونس صحيحه. واش ا بي كتساوي سي دي؟ هنا لا، حيت ا بي ها هي و سي دي ها هي مختلفين في لو سونس، دونك ما متساوينش. ا بي بلس ا دي ايكال دي سي. إلا جمعنا حنا دو فيكتور اش كيعطيونا؟ كيعطينا القطر ديال المتوازي الأضلاع. دونك ها هي ا بي، ها ا بي. دونك مبغيتش نكتب عليها باش ميتخسرش ليا هذا. ها ا دي كتساوي اش كتساوي نورمالمون؟ خصها عطينا ا سي، هما قالوا لينا دي سي. إذا حتى هذا الجواب خاطئ. لا كيسيون 8 سوا A2 à la puissance 3, A, les deux coordonnées 2, 3, B moins 4 moins 1, les points dans le plan, les coordonnées de E, milieu de AB. إذا هادشي كله اللي درت لكم غادي تحتاجو. les coordonnées ديال الميليو عطاونا 3 شوا، ولكن خصنا حنا بعدا نمشيو نحسبوهم. دونك عندنا A 2 3 وعندنا B moins 4 moins 1. دونك لي كوردوني ديال الميليو شنو هما؟ كنديرو اصلا 2 بلس موان 4 sur 2. 2 بلس موان 4 هي موان 2 sur 2 هي موان 1. 3 بلس موان 1 ربحت 3 وخسرت 1 هي 2 sur 2 ايكال 1. ديما كنقسمو على جوج، كنجمعو هذا مع هذا ونقسمو على جوج. موان 1 1. دونك لا ريبونس الثانيه هي اللي صحيحه. اي لا ديرنيير كيسيون سوا ا les coordonnées ديال A هما moins 1 3. donc la question 9. ou les coordonnées de B 2 moins 4. قال لك 2 points dans le plan. les coordonnées de 3 à B 3 sur 2. il est l'abri 3 sur 2 à B. شنو هما les coordonnées ديالها؟ خاصني بعدا نعرف les coordonnées ديال A B. x B moins x A. ديما هذا ناقص هذا، جوج ناقص ناقص واحد هي 3 حيت 2 موان موان 1 هي 2 بلس 1 ايكال 3. موان 4 موان 3 هي موان 7. إلا بغيت 3 sur 2 ا بي دونك كنضرب هذا في 3 sur 2 وهذا في 3 sur 2. 3 في 3 sur 2 هي 9 sur 2 حيت كنضرب البسط في البسط والمقام في المقام. موان 7 fois 3 sur 2 هي موان 21 sur 2. donc la réponse اللي صحيحة 3 sur 2 moins. donc باش ما نغلطوش عندنا
ا بي نعاود لي كوردوني حيت بان لي داك لي شوا كاملين موان 1 3 2 موان 4 دونك ا بي اكس بي 2 موان موان 1 هي 3 موان 4 موان 3 هي موان 7 دونك هي هاديك 3 في 3 هي 9 على جوج وناقص 7 في 3 هي ناقص 21 على جوج. اذا نورمالمون لا بون ريبونس خص تكون هي الثانيه ولكن تما خص تكون 2 ماشي 4 دونك هذا هو الجواب صحيح. دونك نتمنى انكم استفدتوا من الفيديو ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.